الدنيا والعذاب الآخرة اللهم أحسن عاقبة أمور كله وأجرني من خزي الدنيا والعذاب الآخرة اللهم أحسن عاقبة أمور كله وأجرني من خزي الدنيا والعذاب الآخرة اللهم أحسن عاقبة أمور كله وأجرني من خزي الدنيا والعذاب الآخرة لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلى الله على سيدنا ومولانا